زعما القضية هذه الكل بقد طلعت لي؟ يجيو معايا نشوفوا ك étudiante نسكن وحدي قداش طلعت لي القضية في Carrefour Express. الحقيقة فرحت بروحي اليوم في القضية puisque نلقى فما شيخه برومو، كل article نحط على عيني نلقى روحي ماخذه منه زوز، خاطر تاخذ الاولى الثانية بلاش. خلي عاد الاسوام الكلهم عاملين فيهم réduction. الحقيقة كارفور فرح بينا وانا فرحت بروحي، خذيت الحاجات ال nécessaires اللي لازم يكونوا موجودين في كل دار، تابعين الفطور، dessert، قهوة ولا حتى ال ménage. surtout ال rayon تاع الياوورت كله des promos، وانا ملي صغيرة الياوورت حاجة لازمه ما تتقطعش من الفريغو تاع الدار، ونتصور كلنا عنا الغرام تاع الجبون هذيك عليه ما شديتش روحي وخديت زوز. كلنا نعرفوا اللي les étudiants عنا un budget صغير، اما لقيت روحي نعبي في chariot وبالي مرتاح tellement الاسوام رخصت برشا. نقولوا تسكن وحدك، نقولوا ménage ونظافه. شوفوا les rouleaux papier ذوما تاخو 10 معاهم deux rouleaux بلاش ب 12 دينار اكا. واكثر حاجة فرحتني اللي لقيتهم عاملين une promo على ال plaque هذه. قبل ما ننسى نقول لكم اللي الجو هذا الكل موجود في Carrefour à l'occasion de son anniversaire، اللي هو باش يربح un pack électroménager. لكل عبد يسكاني ال QR code الموجود في كل magasin تدخلوا في un tirage au sort، اما لازم تزرب روحك على خاطر هذا الكل يوفى le 14 ديسمبر. حسيلو القضية هذه الكل طلعت لي juste 145 دينار.